اخويا يحسب لك ساعات الخدمة هنايا. ساعات الخدمة صراحة ما عرفتش بشحال تيحسبوها هنايا، ولكن تقريبا غتكون قريبه، غتكون شي 1000 درهم تقريبا. صراحة كنت ضربت بالفاس بحال هكا وبان ليا الماء بدا تيطلع تيسيل، تتسمع ديك بحال هكا. السلام عليكم الاخوان، اليوم ان شاء الله فيديو جديد، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم الاخوان تندير واحد الحفيره هنايا، المهم واحد الحفرة على حساب هذاك الشيء ديال الصرف الصحي. المهم راني مشور صراحة، لقيت واحد الحجرة تما، دابا نوريكم من بعد. دابا عندي واحد الفطير هنا، دابا شي 10 تاع الصباح. المهم جيت هنا بكري مع شي 8. المهم الاخوان نفطروا ونكملوا الخدمة ان شاء الله. الفطير ديالنا راه هو هذا الاخوان، طرف ديال الخبز ديال القمح فيه l'avocat والبيض وهذوك الدوارات اللي تيبانو تما، هذيك القرعة الاخوان مع الفرماج. المهم ما عليناش، كلشي زين الاخوان. ما عنديش مع القرعة الاخوان، ولكن المهم قاضي غرض. دابا مع خدام و هانيه. المهم هذا هو ميزان الكواتشو، هذا هو ميزان الكواتشو الاخوان. المهم راه كلشي تيعرف هذا الميزان هذا، هو باش صوبنا، هو باش شدينا العبار على حساب باش تكون la pente. هذا علاش تيقولوا لها la pente، ولكن ما عليناش la pente. المهم الحمد لله. هادشي ضروري الاخوان. دابا هاد الحفرة هادي الا ما درتهاش دابا انايا خصك تعيط للطراكس ولا شتي يقولوا ليها، خصها تجي هنايا وتحفر بغا يحسب لك ساعات الخدمة هنايا. ساعات الخدمة صراحة ما عرفتش بشحال تيحسبوها هنايا، ولكن تقريبا غتكون قريبه، غتكون شي 1000 درهم تقريبا، 1000 درهم مغربية، يعني 1000 درهم دايزه فيا نيت انايا. اللهم بنادم يشمر على كتافو وقت الغرض. هادشي اللي بغيت تصبر واحد النهار ولا جوج. المهم دابا انا يعني مشور دابا صراحة الله، غادي نبقى تنحفر واحد شوية. الا بان لي مازال كاين الحجر غنمشي حتى لغدا ان شاء الله، ولا حتى العشية. دابا مع بيسخن الحال واحد شوية، دابا مع ديك 12 غادي نحبس الخدمة، في العشية نرجع عاوتاني نضرب شي شوية. غدا ان شاء الله غادي نساليها، يعني ماشي شوية عليا صراحة الله، ماشي زعما خصني نساليها اليوم، ولكن كون كان زعما كنت شاد عطش نساليهم اليوم ما كاينش المشكل. هاني ايوا هاد الحجر هذا سبحان الله، هادي تما في المغرب هذا تحفر حفره. المهم الحجر التراب سبحان الله العظيم تيكون قاصح. المهم تتحفر تطراسي تطلق الماء واحد شوية، تتخلي داك الماء الغد ليه تيشرب، تتجي تدخل في هذاك الشيء، تتلقاك حافر 2 متر في النهار تلغط. يعني الاخوان يعني تتبدا شوية مزيان، يعني تتبدا بالباله تتحفر شوية تتلحق هذاك القاصح، يعني خصك تكمل بهذا بصراحة زاد عليا سميتو هذاك اللي تفكر سميتو يقولها لي الاخوان. انا راه بداو تيتنساو عليا هاد السميات ديال الدوزان، دابا خصني نعقل على السميات هنايا باش نقضي غرض هنايا. المهم وحنا غاديين دقه دقه. والو البغلة ما قدات والو. هادي هي la fosse، هادي اللي تدار تما الاخوان. المهم دابا حنايا تنحفروا على حساب هادي باش تدخل تما، وديك الساعة فاش غادي تدخل هادي تما خصنا نزيدو واحد الحفرة اخرى تما حدا تقريبا واحد المترو، حفره اخرى. تنحفر لقيت كاين واحد الحجرة زرقاء ولكن رطبه شوية، ماشي زعما شي قصيحيه. يعني هذيك الحجرة اللي كانت زرقاء ولات صفراء. هادشي هذا راه حجر الاخوان. هادشي هذا المهم انا بصراحة ما نسيت عليه سميت هاد اللعيبة هادي، هذا باش كنت تنحفر. المهم والله الا حجر. هنايا هاديك الحجرة زرقاء زرقانين زرقاء، وهنايا غادي وتتصفر. المهم تقريبا شحال دابا حفرت شي تقريبا شي 70 سنتيم، و تقريبا 50 سنتيم وصلت لهاد الحجرة هادي. يعني خاصني يا اما غنبقى تنحفر في هاد الحجرة هادي، يا اما غادي نبقى تنحفر في هاد الحجرة، ولا غادي نفوتها دابا وان شاء الله نلقاو غير التراب على حساب انا وزهري. الاجواء الاخوان. انا حب الملوك الاخوان، ها هو عند الجيران. هادي حب الملوك وهذا البرقوق. السلام عليكم الاخوان. المهم هذا النهار الثاني وانا تنحفر هاد الحفرة. المهم الاخوان البارحة فاش ساليت الحفير صراحة كنت ضربت بالفاس بحال هكا، وبان ليا لما بدا تيطلع تيسيل تتسمع ديك بحال هكا، قلت تا هو هادشي هذاك ما بغا يطلع ليا الماء هنايا ولا شي حاجة. ولكن نقول لي الامر طبيعي هنا صراحة، طلع مع الشتا يلاه تقريبا سحات شي 3 ايام هادي باش سحات الشتا، ودابا ضاربه الشمس، يعني خصني عندي واحد 4 ايام اللي ضاربه فيها الشمس، يعني خصنا نساليو هاد ال plan هذا ديال الحفرة، خصنا نحفروا الحفرة نانستاليو هذيك ال citerne تما وصافي، ونبرونشيو القادوس ديال الدار. المهم سمحوا لنا الاخوان نصوري بالتليفون qualité عيانه صراحة الله. ولكن المهم ما عليناش. المهم الاخوان هكا لقيتها دابا في الصباح فاش جيت، شوف سبحان الله العظيم الماء طلع. دابا خصني ندرك نزرب عليها يكون شي plan هنا يصدق طالع عليا الماء ولا شي حاجة. هذوك الحناج ديال الماء تا هما لقاو داكشي اللي بغاو. المهم الماء راه طلع بحال هكا الاخوان. سبحان الله العظيم. هادي الاخوان راه حجره، هادي الاخوان حجره هادي اللي تنحفر فيها انايا. المهم بحال واحد الحجرة زرقاء، ماشي ديك القسوحيه ديال شي حجره، ولكن حيت شاربه الماء شيشة، فهمتيني؟ هادشي اللي كاين. الصباح كنت نهضر معكم بالكاميرا، صراحة نسيت ما شارجيتهاش في الليل وديشارجات ليا صراحة الله، يعني ما صورت والو. الصباح الاخوان يلاه وصلت للفندق اللي بغيت هنايا. دابا خصني نعرض شوية باش نجربوا هذيك. خصها تدخل هنايا هاد ال citerne ديال الاخوان، خصها تدخل ميستره، ما تكونش مزاحمه ولا شي حاجة باش ما تثقبش ولا شي حاجة مع الوقت. المهم الاخوان اللهم بارك، هاد الشارع قاسي الحجرة الاخوان. شوفوا معايا الفاس تعوج تعوج الاخوان. لا اله الا الله. هاد القبضة هادي ديال البلاستيك صحيحه على هاد الحديد هذا. واخيرا. دابا راه تقريبا ساليت يعني العبار اللي عندي في المترو. كاينه مترو 10 سنتيم على مترو 90 سنتيم على مترو ديال العلو الاخوان. هنا راه فيه كاين اكثر من مترو هنايا، حيت هاد البلاصة هادي عالية وهاديك البلاصة اللي ليها هابطة، يعني غنشد العبار على البلاصة اللي هابطة. هذيك البلاصة راه فيها تقريبا مترو وشي حاجة باش يجي داكشي هو هذاك الاخوان. دابا خاصنا نجربوا هذيك السيتيرنا هنايا واش غادي تدخل ولا لا. الاخوان هاد الخدمة ما سهلاش صراحة الله. انا تحت في الحجر، تحت في هاد الحجرة هادي، وما كايناش شي بلاصة اخرى اللي ممكن نديرو فيها هاد السيتيرنا هادي، هاد الحفرة هادي ما كايناش صراحة شي بلاصة اخرى. هذاك الشيء باش خاص ديرها هنا وصافي. دابا غادي نجربوا هذيك السيتيرنا نشوفوا ال plan كيفاش ان شاء الله تجي هي هذيك، حيت الا ما جاتش هي هذيك خص عاوتاني نحفر وعاوتاني عطا الله ما يدار الاخوان. وتحية للمحاربين والمكافحين. دابا سالينا الاخوان الحمد لله. دابا بقاين انستاليو الجعابي وهداك الشيء. المهم الاخوان هكا جات تقريبا فيها شي 1200 لتر. المهم جات لاصقه الاخوان، داك العبار اللي كاين عندي هو هذاك. واخيرا المهم راه البارح في الصباح بديت صراحة، بديت مع ديك تقريبا مع ديك 8 وثلث تقريبا بديت، ساليت مع 12 مع كان سخون الحال. عاوتاني بديت مع شي 5 العشية، ساليت مع 8. واليوم الاخوان بديت مع 9 ساليت مع 1، وعاوتاني جيت في العشية وكانت تبان واجدة. جربناها واخا العبار وداكشي جربناها كانت شوية ماشي هي هذيك. المهم عاوتاني حيدناها الاخوان وزدت مازال عرضت في الجناب وهداك الشيء، والحمد لله دابا راه جات هي هذيك. يعني من بعد عاوتاني واحد 3 سوايع ديال الخدمة، واخيرا الاخوان سالت التماره. شوفوا معايا شحال ديال التراب هنايا، اللهم بارك. التراب هذا الاخوان غادي نحتاجوه تما قدام الدار، غادي نسرحوه فاش غادي ندوزو هذوك الجعاب، غادي ندوزو التراب هذا فوق هذوك الجعاب، ونقدروا نزيدو شوية تاع التراب باش نديرو واحد الفورمة تما، باش على حساب الكراج الطوموبيل، على حساب ماكينة الغسيل، على حساب بزاف د الحوايج الاخوان. حيت مع الدار لداخل صغيرة يعني ما يمكنش دير فيها بزاف د الحوايج، يعني بحال الماكينة تاع الصابون وهداك الشيء ان شاء الله غادي نديروهم على برا. والمهم راكم عارفين الاخوان الامور كيفاش خصك تعرف كيفاش تستغل l'espace. واخا تيبان لكم هنا اتساع وهذا الشيء هذا الاخوان، حنا راه يلاه تقريبا الدار وتقريبا وهذا الشيء هذا هو اللي على حسابنا، اما ديك الجهة الاخرى ماشي على حسابنا الاخوان. الفيديو غادي يكون سهل الاخوان. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لنا abonner و like وشي commentaire زوين باش نديروا فيديوهات جداد ان شاء الله. بالنسبة للاخوان الفيديوهات ديال السفر وهداك الشيء، دابا خصني تنساليو الخدمة ديال الدار الاخوان، وتكون يكون الوقت ان شاء الله، ونحاول ندير على الاقل الفيديو في السيمانة، يعني نخرج نجيب بكم دوره هنا في الشيلي، نمشيو لمدن صغار، اسواق، نمشيو ل fiestas فين المهم، ونجيبو دويره ونبارطاجيو معكم الثقافة ديال التشيليين. المهم الاخوان طلعوا ليا في راسكم، نعاودو نشوفوا في فيديو جديد.